خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا بقلوب جاءتنا في خيمة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلاما على خير المرسلين سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، باسم خيمة أبها وباسم الحضور الكريم نرحب بضيوف هذا الملتقى وهذا الحوار في هذه الليلة المباركة التي تحمل عنوانا حول الظواهر الأمنية في منطقة عسير. نشكر ضيوفنا الكرام على تلبيتهم الدعوة ليتحفونا بما عندهم ويفيدونا بهذه الظواهر التي انتشرت بين الفينة والأخرى. نريد أن نسمع منهم بعض الحلول وبعض المسببات لعلنا نصل وإياهم إلى حلول ناجعة وناجحة بإذن الله سبحانه وتعالى لحماية شبابنا، شباب هذا الوطن المعطاء. اسمحوا لنا في البداية أن نستعرض بعضا وشيئا مما نريد أن نتكلم عنه في هذه الليلة، ونستمع ونرى جميعا العرض المرئي، ثم بعد ذلك ينطلق الحوار. الله شكرا بنعطي. الفيلم الثاني المقطع الثاني موجود. إيه؟ طيب، لعلنا حتى الإخوة يجهزوا لنا العرض المرئي. لعلنا نبدأ مع سعادة العقيد عبد الله، ونسأل عن قضية بعض الظواهر التي انتشرت بين أوساط الشباب. الحقيقة لا نريد أن نسميها ظاهرة، لأن ولله الحمد يغلب على شبابنا الخير، ولكن إنما هي نزغات ربما، أو بعض الظواهر التي تظهر أحيانا وتختفي أحيانا أخرى. نريد أن نسمع ونستمع مع سعادة العقيد إلى مدى رؤية المرور إلى انتشار هذه الظاهرة، ودعونا نقول ظاهرة كما يسمونها الدربوية أو المفحطين أو أرباب التفجير كما يسمونه، أو التحجير، أو بعض القضايا فيما يتعلق بالمخدرات. نبدأ نقاشنا وحوارنا مع سعادة العقيد عبد الله ليعطينا جزءا من هذه الظواهر التي انتشرت بين أوساط الشباب في المنطقة. فليتفضل سعادة العقيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا شك بأن الشباب من أهم شرائح المجتمع وعماد الأمة ومكمن طاقاتها المبدعة وقواتها الواعدة. ومشكلات الشباب وظاهرة الجنوح والانحراف عند الشباب هي محور المشكلات الاجتماعية وأبرز المشكلات التي تعاني منها المجتمعات في العالم، وحلها هو المدخل إلى حل مشكلات المجتمع وبنائه وتقدمه. وإفساد المجتمع والوطن وتخريب الدين يبدأ من إفساد فئة الشباب وحرفهم عن الطريق القويم بشتى الطرق والأساليب والمغريات. وتأتي الحلول من المعرفة الكاملة بالمشكلة وما يحيط بها،
والدرباوية مصطلح يتردد كثيرا بين الشباب، ومعناه دروب الخطر. والدرباوية ظاهرة وجهها بريء، يمكن أن تتعاطف معها للوهلة الأولى، ويعتبرها البعض تقليعة شباب وطيش، وينظر لهم من زاوية أنهم أقل حدة من المفحطين، وأن المساحة التي يعبرون فيها عن طيشهم محدود وأثرها كذلك. ولكن عندما تتفحص هذه الظاهرة ونتسرب إلى أعماقها سنندهش ولن نتفاءل. فهي ظاهرة مستوردة استلمها شبابنا وطورها لتبدو هواية، وهي متنوعة تحاكي مشاعر الفئات العمرية، بدءا بالفئات الصغيرة في المرحلة المتوسطة. ومن يتعمق في سلوكيات وتعريفات هذه الظاهرة سيتيقن من ذلك. تكلمنا عن بداية الدرباوية. الدرباوية كانت في بعض دول الخليج العربي مثل الإمارات وقطر والكويت، حيث قامت لديهم ميادين خاصة للاهتمام بالسيارات المعدلة، وتكون تحت إشراف الجهات المسؤولة بتهيئة الميادين حسب هواية الشباب في تلك الدول. وقد شارك في هذه الميادين أعداد طبعا من الشباب السعودي في المسابقات لديهم. وبعد ذلك انتقلت إلى السعودية، وبدأت في المنطقة الشرقية كونها طبعا قريبة من دول الخليج، وبدأوا طبعا من طريق بعض الشباب، ولكنها خرجت عن الهدف الأساسي لها، والذي يهدف إلى رعاية الشباب والاهتمام بفراغهم وهواياتهم. طبعا أسباب التسمية درب الخطر، وهو طبعا موقع قطري في الأصل، وكان سبب في انتشار هذه الممارسات الخاطئة في السعودية، وينضم له عدد كبير من الشباب، ولا زال العدد في ارتفاع مستمر. كون هذا الموقع ينشر المقاطع والصور الخاصة بهم ويخرجها بشكل تقني حديث، مما زاد الإقبال عليها من قبل الشباب. اسمحنا يا سحادة العقيد في النقطة ذكرت بأنها هذه الظاهرة ربما تكون مستوردة. ربما البعض الآن يتحدث بأن منطقة عسير أصبحت مركز اهتمام الدرباوية في المملكة العربية السعودية. هل لدينا إحصاءات أو معلومات فعلا توثق بأن منطقة عسير تعاني من هذه الظاهرة وأنها منتشرة في هذه المنطقة أكثر من غيرها من المدن؟ بالنسبة للدرباوية طبعا ما نعتبر أنها ظاهرة، طبعا هي تجمعات للشباب. حقيقة هنا طبعا في حملات طبعا تقوم بها الجهات الأمنية مكونة من أكثر من جهة، طبعا يتابعون المواقع اللي يتجمعون فيها الشباب، ومحاولة طبعا متابعتهم وتوجيههم. طبعا في طبعا معهم موجهين، ومعهم طبعا قائدين سيارات هم المفحطين. طبعا وسائل التواصل الاجتماعي الآن هي سهلت لهم التجمع والاتجاه إلى موقع محدد. عندنا دوريات بحث وأشخاص طبعا يتابعون هذا الوضع، وما نعتبر أنها ظاهرة. حقيقة الوضع عندنا طبعا آخرها الأسبوع الماضي كان في حملة تمت من قبل الجهات الأمنية، والحمد لله رب العالمين. طبعا كان نتائجها عدد كبير من المخالفين، وأيضا تم حجز أكثر من 150 سيارة ما بين مفحطين ودرباوية. طبعا تم إحالة كل شخص حسب ما بدر منه للجهة المختصة. طيب، أشكرك سعادة العقيد. لعلنا يعني الكثير منا يعرف ويسمع بأن هذه الظاهرة سواء ظاهرة التفحيط أو الدرباوية ربما ارتبطت ببعض الظواهر أو بعض المخالفات أو بعض السلوكيات. لعلنا نأخذ الحديث من سعادة العقيد حسين يحدثنا عن هذه الظاهرة وما يلابسها أو ما يصاحبها من قضية بيع المخدرات أو توزيع المخدرات. فليتفضل سعادة العقيد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أسعد الله مساكم بكل خير جميع. اسمح لي في الحقيقة قبل الإجابة على سؤالك أن ندعو الله سبحانه وجل وعلا أن ينصر قواتنا المرابطة على الحدود، وأن يكلل دماء شهدائنا بالنصر والتمكين ودحر الأعداء عن حدود المملكة العربية السعودية. إضافة إلى أسأل الله العلي العظيم أن ينصر قوات التحالف في اليمن، لأنها الحقيقة حرب لا تخفى على الجميع، إنها حرب عقيدة وليست حرب أراضي أو أموال أو جني أرباح، وإنما حرب عقيدة. نسأل الله أن يتمم لهم بالنصر وأن يحقق ما نصبوا إليه في هذه الحرب.
الأمر الثاني نشكر سمو سيد الأمير فيصل بن خالد على إقامة هذا الخيمة التي تعتبر الحقيقة فريد من نوعها في ما تقدم من خدمات. نشكر الأخوان القائمين عليها بإتاحة الفرصة لنا. طبعا المخدرات هي أساس الدرباوية. أنا العقيد عبد الله رحمهم شوي في تعامله معهم، ولكن الدرباوي خارج عن القانون وعن الدين، وللأسف لا يصلي، لا يصوم، لا يؤدي، لا يختطف الأطفال، يختطف النساء، يختطف السيارات من أيدي قائديها، يسرق كل شيء. فبالتالي يرتكب على ما قالوا 7 الموبقات لا يتورع في ارتكابه. ينتشر كل درباوي مدمن مخدرات، كل درباوي مدمن مخدرات. طبعا مين المنظمين والأساسيين؟ الدرباوي لهم تنظيم، بدأوا مفحطين ثم أصبحوا مجموعات تدار بأجهزة الاتصال الحديثة. أسسوا لهم مواقع على الانترنت قبل ظهور الجوالات والواتساب والسنابات والفيسبوك. أسسوا لهم مواقع عن طريق الانترنت يحددون فيها أماكن التقائهم، كيفية المسيرة، كيفية التوجهات اللي تكون عندهم. طبعا الغالبية العظمى، ما أبغى أجزم، لكن الغالبية العظمى كثير مروجي مخدرات ومتعاطي مخدرات ومتعاطي مسكرات. هذا الدرباوي. طبعا الشباب الآخر، الجماهير اللي تحضر للدرباوية في مواقعهم، مع الأيام يتأثر بهالأفكار، يتأثر بهذه التنظيمات، يتأثر بهذه التقليعات من تحجير، من تغيير معالم سيارات، من كل الأحداث اللي تحدث أثناء مسيرة الدرباوية. طبعا عسير ليست ولله الحمد فيها ظاهرة، وإنما وصمت في يوم من الأيام بفرة أبها، وفرة أبها كان لها وقت محدد، ولكن الأخوان في المرور وفي الهيئة، وليس مجاملة يا أخوان، لم نشارك معهم وإحنا جهاز أمني، لكن هذا من أساسيات عملهم في الفترة الماضية وفق توجيه صاحب السمو الملكي أمير المنطقة حفظه الله. وجه الجامعة بدراسة علمية لهذه الظاهرة، ووجه الأخوان في الهيئة والدوريات والمرور بإقامة الحملات حتى تفتفت أثر هذه الفرة في الفترة الماضية. لكن مع بداية الصيف هذا وقدوم المتنزهين من مناطق مختلفة، رجعت التجمعات ورجعت الأمور هذه تظهر إلى السطح. الأسبوع الماضي زي ما تفضل سعادة العقيد، وبيدت في مهدى، والليلة وبكرة وأمس وقبل أمس والأيام القادمة حتستمر الحملة. سعادة مدير الشرطة أنا كنت معه إلى الساعة 3، طلع إلى السودة والمنتزهات ليراقب مثل هذا الوضع ويعطي توجيهاته، وليست ظاهرة، هي تجمعات. أبناؤنا يتجمعون في أماكن معينة ويمارسون هوايات قد تكون أغلبها خاطئة. المخدرات لا شك تدخل في كل تصرفات الشباب هذول. المسكرات موجودة، اللواط موجود، اختطاف الفتيات موجود، اختطاف الغلمان موجود، ارتكاب الزنا والفواحش أثناء الفرة موجود. فكل هذه الظواهر لما تكون موجودة الشاب في فترة المراهقة يتأثر سلبا أو إيجابا. فلما يكون موجود في الشارع لمدة 12 ساعة بدون رقابة من أمه ولا أبوه ولا أحد يسأل عنه، مع الأيام حيتأثر وحينجرف. بعضهم ضعيف، عنده ضعف في الوازع الديني، عنده ضعف في القيم والمبادئ اللي يغرسها فيه أبوه أو أمه أو المدرسة أو المعلمين أو القدوات، عندهم ضعف فيتأثر فينجرف، وبالتالي نصبح تزداد أعداد هؤلاء الدرباوية، يزداد الخارجين عن القانون. الأسر مسؤولة عن أبنائها في الخط الأول. ما أدري إذا عشان ما نستاذر بالحديث. لعلنا شكرا سعادة العقيد، لكن لعلنا الآن كما ذكرت سعادة العقيد حسين بأن القضية ليست فقط مخدرات وسيارات، القضية تتعدى إلى قضايا أخرى أخلاقية كثير. فلعلنا رجال الهيئة وهم أهل الميدان، ومعنا فضيلة الشيخ عوض بن عبد الله الأسمري، لعل يحدثنا عن رجال الميدان من رجال الهيئة عندما يصادفون هؤلاء النوعية من الشباب. ما هي أغلب المظاهر أو الظواهر أو السمات التي يتسمون بها هؤلاء الشباب
من مخالفات سلوكية أو أعمال غير أخلاقية؟ أولا أمسي على الجميع بالخير، وأسأل الله سبحانه وتعالى يجعل هذا الاجتماع اجتماعا مباركا. أثني بالشكر على ما تقدم به سعادة العقيد حسين، وأيضا العقيد عبد الله لصاحب السمو الملكي أمير منطقة عسير على احتضانه لمثل هذه المشاريع والفعاليات الكبيرة التي تحتضن الشباب، ونقول بإذن الله أنها ستثمر، خصوصا مثل هذه الخيمة السياحية المتألقة في برامجها والمتنوعة في فعالياتها لاحتضان شبابنا ورعاية سلوكهم وأخلاقهم. كما أيضا أستأذنكم في توجيه رسالة شكر خاصة لمن شرفني بالحضور، وهو فضيلة المدير العام هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر الشيخ علي بن صالح الشمراني، لحضور هذه الندوة التي نعتبرها من جانب هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر محور مهم جدا في الجانب التوجيهي على مثل مسارح الفعاليات بمنطقة عسير خلال هذا الموسم الصيفي. ظاهرة الدرباوية من الجانب الأخلاقي أو من الزاوية الأخلاقية فعلا الهيئة لها حضور كبير، وهو قطاع من قطاعات الدولة يحظى باهتمام القيادة المباركة، وله نظامه وله يعني اهتمامه الكبير بضبط القيم والأخلاق، وأيضا انتظام هذا المجتمع في الإطار الديني الذي يطلبه الله سبحانه وتعالى منا أولا، ثم يطلبه منا هذا الدين القويم في أن يكون هذا الكيان الإسلامي والمجتمع منتظم بنظام موحد تحوطه تعاليم هذه الشريعة المباركة. حتى لا أطيل وأسهب في هذه النقطة، أقول حينما نتحدث عن شبابنا نحن نتحدث يا أخواني عن مكون منا وجزء لا يتجزأ، بل هو مصدر اعتزازنا وقيمتنا. والنبي صلى الله عليه وسلم حينما أراد أن يفتخر في أمته صلى الله عليه وسلم قال: بعثت بالحنيفية السمحة فحالفني الشباب وخالفني الشيوخ. الشباب هم عماد هذه الأمة، الشباب هم مصدر النجاحات وهم قوام هذا البناء الإسلامي، ولا تنتصر الأمة ولا ترتفع إلا بصلاح شبابها واستقامة هذا البناء استقاما صحيحا. فإذا ظل الشباب ظلت المجتمعات، وإذا أصلح الله هذا المكون الاجتماعي فبه بإذن الله سبحانه وتعالى تصلح المجتمعات. وشبابنا وفقهم الله قد يطوفهم شيئا من الجهل الذي طاف الكثير من غيرهم، إلا أنهم يعودون بإذن الله لبنائهم حينما يوجهون ويناصحون، وتلتقيهم دوريات هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر عند أي مخالفة. ما أشار له أخوي الكبير العقيد حسين من أن هناك مشاكل أخلاقية فعلا، مثل هذه الظواهر التي بدأت تنتشر في أعداد يعني ومسيرات مقلقة ومشوهة لمنظر المجتمع فعلا، تحدث معها مخالفات يعني شرعية وأخلاقية لا يقبلها أحد أبدا، لا على نفسه ولا على أسرته ولا على ابنه، ولا حتى أن يوصم المجتمع بمثل هذه الظواهر. أنا لعلي أدلف سريعا إلى هذه الدرباوية، سواء الدرباوية أو الفرة أو أي بيئة يجتمع فيها الشباب على غير طاعة الله سبحانه وتعالى تحضر فيها الانحرافات وتحضر فيها المشاكل ويكون هناك تعديات. إذ العجيب يعني من خلال الاطلاع والبحث، وقدمت تقارير لصاحب السمو الملكي أمير منطقة عسير من قبل جهاز هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، ولقي عناية كبيرة من والدنا الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز، ووجه عليه بإعداد فريق بحثي لدراسة هذه الظاهرة على وجه الخصوص، ظاهرة الدرباوية في منطقة عسير. والفريق البحثي الآن تقريبا في نهاية عمله العلمي وتسليمه للدراسة، وهو برئاسة الأستاذ الدكتور سعيد الحمدان، وعضوية الجهات الرسمية، وأيضا عضوية المتخصصين من جامعة الملك خالد. العجيب أن هذه الظاهرة كما ذكر العقيد عبد الله فعلا هي مستوردة. شبابنا لا يدركون مدى خطورة هذا الأمر. حينما يريد مروج المخدرات والذين يريدون أن يفسدون شبابنا يبحثون عن أي يعني بيئة
فاسدة نجحت ليؤثروا بها على بيئتنا المسلمة المحافظة. فرقة الهيبز أو جماعة الهيبز التي انتشرت في أمريكا هي فعلا هي التي نسميها الآن الدرباوية، وهم الذين كما يوصفون من الحرب العالمية الأولى والثانية بعدما رأوا أن العادات والتقاليد لم تجني لهم شيئا في ضبط مجتمعاتهم، أرادوا أن ينشئوا مثل هذه الفرقة التي تعيش بعيدة عن القيم والأخلاق والعادات، ورأوا أن قيمهم وأخلاقهم وعاداتهم الاجتماعية لا تجدي شيئا في ضبط مجتمعاتهم أو تحقق لهم أي متطلب من المتطلبات التي يعيشون لأجلها. فأنشأوا مثل هذه الفرقة كنوع من التمرد والجنوح عن المجتمع الذي يعيشون فيه، وفعلا تطورت ونجحت في إفساد الشباب والخروج بهم عن سلوك المجتمع الغربي. ونحن لا نمجد أي عادة من عادات أي مجتمع كان غير المجتمع الإسلامي. فرأوا نجاح التمرد في هذه البلدان وأرادوا أن ينشئونه في بلادنا المباركة الطيبة، ويؤثرون على شبابنا، لأن هؤلاء لهم أوصاف أنهم يمشون حافين الأقدام وتسخين الملابس، كما نرى يعني من الظواهر التي ربما العقيد قد أعد لها جيدا في إيضاحها في بحثه الذي يحمل بين يديه، إلا أنها بدأت تنزل لنا وجدناها بشكل منظم ومستوردة، ولا نصم يعني دولة معينة بهذا، إلا أنها أثرت في شبابنا ومررت من خلالها المخالفات، ووقعوا شبابنا في سلوكيات خطيرة، ووجب علينا توعيتهم وانتشالهم والقيام بالدور يعني المطلوب منا. يعني 149 قضية أخلاقية في مدينة أبها، والأسف يعني، وأنا أقول بإذن الله أنها نسبة للمعالجة وليست نسبة للخطورة، وقد تمت معالجتها من الشباب الذين وقعوا في قضايا أخلاقية يعني كبيرة، مصنفة من القضايا الكبيرة. والهيئة يعني احتوت يعني آلاف المخالفات بالتعهدات والمناصحات، وبدأت في تضافر مع جهاتنا الأمنية وتنسيق عالي المستوى الذي يعني يعيش في منطقة عسير بأريحية كبيرة، لا مع إدارة مكافحة المخدرات مشكورين وفقهم الله، ولا الجهات الأمنية المرور والدوريات الأمنية وأيضا البحث الجنائي، حقق نجاح كبير وانحسرت ظاهرة الفرة وغيرها من الظواهر حتى أصبحت متلاشية تماما. أرادوا أن يعيدون من خلال يعني ما يريده الشباب، وربما ستستطرقون شيء من الأسباب لماذا الشباب يحبون مثل هذه الظاهرة ويعيشون في وسطها، أرادوا يعيدونها من جديد، لكنهم اصطدموا يعني بفضل الله سبحانه وتعالى من خلال متابعاتنا وإشرافنا على العمل الميداني، اصطدموا يعني بقوة الجهات الأمنية وقوة الجانب التوعوي الذي تم. وأريد أن أشير إشارة يعني لأشكر المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد بمنطقة عسير بمدينة أبها بالذات، الذي انطلق منه برنامجا كان له أثر كبير جدا في مواجهة هذه الظاهرة وغيرها من الظواهر في الجانب التوجيهي، ووجدنا عدد كبير من التائبين، وانحسر جزء كبير وهي القوافل الدعوية بالمكتب التعاوني بأبها، مشكورين فعلا ولهم رسالة شكر. لعل الحديث يستكمل جوانبه، ونحن في هذا القطاع إلى جانب زملائنا في الجهات الأمنية نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياهم إن شاء الله موفقين للقيام بالمسؤوليات على الوجه المطلوب. شكرا لكم. نسأل الله أن يسددكم ويعينكم. الحقيقة لعلنا بإذن الله سنتطرق إلى دور الهيئة ودور رجال الهيئة في الميدان للحد من هذه الظاهرة ومدى توعية الشباب والوقوف معهم والأخذ بأيديهم. لكن اسمحوا لي، لعل بعض الآباء يتساءل أو يسأل نفسه: هل ابني يصنف من ضمن هؤلاء الشباب؟ هل ابني من هؤلاء الدرباوية؟ هل ابني فعلا منخرط مع هؤلاء الشباب؟ لعله لا يعرف بعض الظواهر التي هي سمة أو ظاهرة أو شكل لهؤلاء الشباب. لعل سعادة العقيد عبد الله يتحفنا ببعض هذه الظواهر التي هي من سمات هؤلاء الشباب. بماذا يتزينون، وما هي مركباتهم، وما هي عباراتهم، وما هي الأشياء التي دائما يركزون عليها؟ تفضل سعادة العقيد. طبعا بالنسبة للدرباوية طبعا لو تكلمنا طبعا لهم عدة عناصر. العنصر الأول طبعا عندهم الرئيس هذا هو المفحط، وهو طبعا الذي يدير طبعا الساحة. يكون طبعا مع المفحط فيه المعزز هو الشخص الذي يركب معه في نفس المركبة. طبعا فيه المصور يكون طبعا متواجد ويصور عملية التفحيط في الساحات، وطبعا بعد كذا يقوم بإرسالها على التواصل الاجتماعي.
الموجه هذا هو طبعا يعتبر هو اللي له دور كبير ودور أساسي، هو اللي طبعا يرسل على وسائل التواصل الاجتماعي للشباب. التجمع طبعا في الموقع الفلاني، بيكون طبعا في فلان طبعا هم طبعا مسمين أسماءهم طبعا المفحطين بأسماء طبعا مستعارة، بيتواجد الساعة الفلانية في نوع السيارة كذا، ويوجه الجميع طبعا الموقع. الجمهور طبعا إذا كان ما هم متواجدين أساسا ما تستخدم عملية التفحيط أو التفجير يسمونها. طبعا لهم مواصفات بالنسبة للدرباوية، طبعا يميلون طبعا لللبس القديم الشعبي، طبعا الغترة الشماغ أو ألوان أخرى، طبعا يكون بشكل متعصب أو يكون طبعا بشكل لافة على الرأس. طبعا هذه من المظاهر اللي تكون على الدرباوية. اسمح لي سعادة العقيد، أحيانا نرى سيارات بألوان غريبة، يعني ممكن لون برتقالي، لون أخضر، غير معتاد في السيارات. هل تسمح إدارة المرور لهؤلاء بتغيير سياراتهم لهذه الألوان أم أنهم مخالفين يعني في هذه القضية؟ بالنسبة لهم يعتبرون مخالفين. طبعا هم في ناس يغير لون سيارته الألوان الصارخة للفت الانتباه، يلفت انتباه الجميع. طبعا يقبض عليهم ويطبق بحقهم تعليمات، تحجز المركبة وتبقى طبعا في الحجز حتى أن يتم إزالة المخالفة ويطبق بحقها التعليمات. هل هناك يعني نوع من الرقابة ما بين إدارة المرور وبين الورش التي تقوم بعمل هذه الصبغات أو تغيير هيكل السيارة ولونها وملامحها؟ طبعا عندنا في حملات تتم أحيانا، طبعا احنا برضه نحقق مع نفس الشخص فين تم التغيير وعلى أي أساس طبعا عمله. نجد بعضهم هو ممكن يكون عمله عنده في نفس في استراحته أو خارج. بالنسبة للورش عندنا حملات عليهم وتم طبعا ضبط عدة مخالفات وتطبيق النظام بحقهم. طيب إذا سمحتم لنا، لعل العرض المرئي الذي وعدناكم فيه بالبداية، لعلنا نستعرض بعض هذه الكارثة وما تؤول إليه وبعض مسبباتها وبعض أهدافها، فلنكن جميعا لنلاحظ هذا المقطع المرئي ثم نعود لكم. طيب. بالنسبة للدرباوية لهم سمات في المجتمع ذكر منها الزميل بعض السمات: تغيير لون السيارة، فك الكنداسة ووضع لها صوت غريب يعني يسمعه اللي في آخر الحارة، رفع السيارة من الأمام له مدلول، رفع السيارة من تنزيل السيارة من الأمام له مدلول. بالنسبة اللي يرفع السيارة الأمامية هذا درباوي. الاسطبات اليمين واليسار الأمامي والخلفي إذا كان مفكوك له مدلول، إذا كان مركب من اليمين ومفكوك من اليسار له مدلول. طبعا أخلاقي، كل المدلولات اللي يتكلم عنها مدلولات خارج إطار العرف الإنساني اللي يعيه كل إنسان. في أطفال ما أحب أوضح أكثر مما يجب عشان ذوقية النقاش ولا هذا، لكن الكبار الآباء والأمهات إذا لاحظ أن ابنه غير ملامح السيارة بهذا الشكل، الأخ اللي ينزل السيارة للأمام ويفك إحدى الإسطبات الخلفية، هذا غير إيجابي، معاكس للفطرة البشرية. عاد إن شاء الله أنكم تفهمونها أكثر مني. بالنسبة لللبس ألوان، كل الثياب ملونة رديئة. بالنسبة للألفاظ حدث ولا حرج. العصبية، الأمور كثيرة يفترض أن الأب والأم في المنزل يلاحظونها قبل الشرطة وقبل الهيئة وقبل المخدرات وقبل الأمارة. البيت هو الأساس. الأم مدرسة إن أعددت شعبا طيب الأعراقي، يعني الأم هي الأساس. يجي دور الأب، الدور توجيهي، دور ملاحظة، دور محاسبة، دور سؤال. أبنائي موجودين معي اليوم ولله الحمد. ملفي يقول ليش تحاسبني؟ من كثر ما تشوف في المخدرات جيت تحاسبنا في البيت؟ نعم. أقول له نعم أنا أحاسبك علشان ما تقع في هذا الطريق لا سمح الله، سواء درباوي سواء مخدرات سواء مسكرات. الحساب للابن لا يعني ضرب، يعني حجز في البيت، يعني حرمان من الخروج، لا ما هو كذا. يا على ما قال المثل الشعبي، اسمحوا لي شوي، يا حبا يا برك، يعني يا شديد مرة يا لين مرة. لا، الحساب وين كنت وين رحت. أمي الله يرحمها يسكنها وأمات المسلمين أجمعين قبل 4 أشهر توفت، كانت تسألني قبل تخش في المرض وين رحت وين كنت، وأنا مساعد مدير مخدرات. أمي إلى هذا السن تسألني، هذا شيء طبيعي.
بعض الأمهات جزاها الله خير ما تسأل، لا تسأل البنت وين كانت ولا تسأل الابن وين كان، والأباء كذلك. الدرباوية خطر، ما نقول لك ما هي خطر، لكن ليست ذاك البعبع اللي لا يمكن علاجه. يتطرق محاورنا إن شاء الله إلى العلاج وطلب العلاج، لكن الأوصاف اللي أنا ذكرتها أوصاف بدائية. قد يكون الزميل في إدارة المرور يهم المخالفات المرورية، لكن أعضاء الهيئة أو الشرطة رجال الدوريات الأمنية والمخدرات يهمهم كل الأوصاف، يهمهم كل العلامات الدالة على هؤلاء الأشخاص. لما يروح فرد المخدرات أو ضابط المخدرات أو دورية الهيئة أو دورية الدوريات الأمنية إلى شارع معين، لازم يعرف أن هذا الشخص درباوي علشان يفتشه ويعرف إيش يحمل في السيارة أو يحمل في جيبه ويحمي الناس من شره. هذا شيء طبيعي، ترى احنا نمارس عملنا بشكل طبيعي. باقي دور الأسر، أنا صراحة يعني مؤمن إيمان كامل إن الأب والأم هم المسؤولين الأول والأخير عن ما يحدث الآن. تفضل. أشكرك. فعلا قضية الأسرة وركيزتها هي البناء الأساس في قضية التربية والتنشئة وتنشئة الطفل على مبادئ وقيم فاضلة. الحقيقة يعني نحن يعني نعجب بقضية أن الهيئة والإخوان في الدوريات وفي مكافحة المخدرات أن حتى هذه الرموز البسيطة لديهم خبرة، يعرفون مدلولاتها، حتى يعرفوا تتبعها ويعرفوا كيف يعني يعالجوها بطرق. عشان ما توقف سيارة معينة إلا وأنت عارف إيش تبغى منها السيارة، لا في الهيئة ولا في الدوريات ولا في المرور ولا في المخدرات. لا، ليست الأمور تدار كما يدار في المجالس، لا، فيها دقة من نوع من الدقة. قد تستوقف سيارة تتوقع أنها درباوية، هي عائلة مظللين السيارة. يعني عادي، ممكن الفرد أو الضابط يميز الدرباوي، ممكن يميز الإيجابي والسلبي من الدرباوية. الإيجابي خطير، السلبي على نفسه خطير. لكن الأم والأب لا، علشان يعرف من بداية من شرارة من البيت عندما يشتري السيارة لابنه وتغير ملامحها، هنا يوقف، هنا يبدأ يبحث. طبعا تعاطي المخدرات بالنسبة للدرباوية شيء طبيعي، تناول المسكرات أثناء التفحيط، أثناء الفرة، أثناء قيادة السيارة، هذا يعتبر بالنسبة له هو أهم حاجة. طيب لعلنا نستعرض الفيلم المرئي ونعرف كيف قضية أن بعض الشباب يعني ينطلق بسيارته وهو في حالة سكر وفي حالة غير طبيعية. دكتور تفضل يا إخوان، احنا كنا نتمنى نشوف يعني. تفضل يا إخوان في الكنترول. ترى ما نشوف احنا، يعني إذا عندكم شيء علمونا. في أسئلة للجمهور دكتور؟ في أسئلة لهم بعدين إذا كان في مداخلات بعدين. حاطنا ما عندكم يا الهيئة، عندكم خير. إذا تخش كذا بس. طيب حتى يكتمل عند الإخوة التجهيز. صوت، فيه صوت ولا بدون؟ ما نشوف. صحيح. طيب يمكن عندكم في الجهاز ما هو مشغل الصوت. طيب بس احنا نبغى الصوت يعني عشان نواصل حديثنا والأخوان يستمتعون بالمشهد. يعني ما أظن في استمتاع، لكن إذا ما في صوت ما احنا ما نشوف عشان نعلق. هو في تعليقات لأن في أشياء الصوت لأنها يعالج كثير من القضايا، ليست ممكن نسمع كلمة أو جملة ونعطيهم فكرة. أنا إلا إذا في أحد ما عنده خبرة ويعطينا من الشاشة ويسأل، ما في مشكلة. العجيب سبحان الله، الشباب ينزلون لهذه الساحات بتهور غريب جدا، ويبدو أن المؤثرات العقلية يعني أخذت دورها وتأثيرها على تمييزهم بين النافع والضار. يعني
هناك يعني جنوح كبير لا مسؤول من الشباب في مثل ساحات التفحيط والأماكن الخطرة التي يتواجدون فيها. الإشارة التي أريد أن أشير إليها أنه لا ينزل شاب درباوي لوحده، يعني هذا يعني شاب ينطلق بمحض إرادته وبإعجابه بهذه الفكرة وهذا السلوك، وينزل بسيارته أو يعدل من شكلها أو يغير كذا وينزل إلى لهذه المجموعة وهذه البيئة وهذه الساحة لوحده. أبدا هذا غير صحيح، لا يستطيع، لأن الظاهرة هذه يحكمها يعني تنظيم داخل هذه الظاهرة وداخل هذه المجموعات. كحد أدنى لكل مفحط 40 شخص، يعني هذه من خلال الدراسات هذول المعززين يعني يسميهم 40 شخص يجتمعون في جروب واحد، فيهم المحكم وفيهم الموجه وفيهم الفني وفيهم الطارة القائد وفيهم المفحط وفيهم يعني شيء عجيب جدا. وهناك تنافس كبير بين دعمه ودفنه في الموقع، وأصبحت تتحول هذه الساحة من ممارسة تفحيط إلى قضايا جنائية كبيرة فيها الاعتداء بالقتل، فيها لزب السيارات والقتل، يعني الضروريات الخمس التي أتت الشريعة لتحافظ عليها، حفظ العقل والنفس والمال والعرض والدين، والعياذ بالله لا تجدها وتضمحل في هذه المواقع جدا. الاعتداء على النفس، إحياء النعرات القبلية، شيء مذهل جدا في التخلي عن القيم والثوابت. وهنا الانحراف إذا كان يحظى يعني بامتزاج يعني بقناعات، يعني الانحراف بقناعة، هنا من الصعب تعديل سلوك الشاب في جلسة توجيهية أو في متابعة أمنية لمثل هذا الشاب. تجد ينتقل من مكان إلى آخر وينافس ويناضل من أجل البقاء على قناعاته التي يعيش فيها. لكن إذا الشاب لا يقتنع بالانحراف الذي يعني قاعد يسويه سواء في ساحات التفحيط أو في الفرة أو الرموز السيئة التي يفهمها الشباب بعضهم لبعض، وأنا أتمنى أن الوعي نسبته ترتفع داخل الأسرة كما أشار العقيد سعيد، يعني الأب والأم حينما يرون يعني بعض المدلولات على الشاب حتى انطوائيته داخل بيته، متابعاتها الإلكترونية أو التقنية، هذه مسؤوليات لابد على الأسرة أن تعتني بهذا، وهو فعلا الخط الأول مسؤول في الحفاظ يعني على شبابنا. طيب إذا سمحتوا لنا، إذا كان هؤلاء المجموعة وهم شباب وربما بعضهم يعني متناول مخدرات ومسكرات وفي مرحلة مراهقة، واستطاعوا أن يعملوا هذا التنظيم وهذه القوة في عملية الانتقال من موقع إلى آخر في التنظيم الداخلي فيما بينهم، نحن نتساءل عن دور الجهات الأمنية والتي هي أكثر يعني قدرة على المتابعة والملاحقة والضبط. أين دور يعني جهات المرور في هذه القضية في متابعة هؤلاء الشباب وعمل كمين محكم لهم، أو ربما حتى الدخول إلى موقعهم والاشتراك كشخص أو عضو في هذه المجموعة؟ تفضل سعادة العقيد. طبعا بالنسبة للدرباوية عندنا احنا دوريات زي ما ذكرت لك سابقا، دوريات بحث وتحري إضافة للبحث الجنائي، وفيه حقيقة لهم دور كبير في الدخول معهم في المواقع هذه. طبعا يعرفون مواقع توجيههم، عندنا الموجه هذا هو يعتبر العنصر الأساسي وهو اللي يوجه جميع الشباب إلى المواقع هذه. خلال السنة هذه عندنا طبعا تم ضبط عدد كبير، تم إحالتهم طبعا للجهات المختصة. طبعا كانت أحكامهم تتراوح، أقل شخص فيهم كان حكمه تقريبا 1 و3 أشهر، في ناس حكم عليه ب2 في ناس 1.5 سنة. عندنا 11 شخص خلال الأشهر الماضية اللي إحالتهم هم موجهين، إنما هم اللي يوجهون الشباب للمواقع هذه. طيب جميل. الآن كوننا يعني في مركبة واحدة ما بين الجهات الأمنية وهيئة الأمر بالمعروف والمخدرات، يعني هل هناك يا سعادة العقيد حسين تكامل ما بينكم وبين رجال المرور والشرطة والهيئة كعمل منظم لضبط مثل هذه القضايا، أم هناك يعني نوع من تحميل المسؤولية لرجال المرور والاكتفاء فقط عند يعني القبض على شيء ثم يحال إلى الجهات المعنية؟ لا في تكامل وفي خطط ليليا فرت أبها علشان تكون في الصورة والأخوان الحضور. فرت أبها كانت فرة معروفة على مستوى المملكة العربية أنها تبدأ الساعة 12 مساء من كل من كل أسبوع. هذه عندنا في أبها فقط؟ في أبها. يجي من نجران، يجي من الباحة، يجي من جيزان، يجي من جدة، يجي من الدمام، يجي من الرياض، يجي من تبوك، يجي من المدينة،
عن طريق التوجيه. هذه الفرة كانت تأخذ أبعاد أخطر من الفرة نفسها، زي ما ذكرنا في البداية أنا والشيخ عوض والعقيد عبد الله، إن فيها ترتيبات وتنظيمات على أعلى مستوى قد لا تخترق ولا يمكن اختراقها، ولكن اخترقت فتفتت ألغيت تماما حتى بداية الصيف السنة هذه. يعني أنا أجزم يعني إنه الزملاء ليس دفاعا عنهم، هذه حقيقة لابد أني أعترف فيها. أنا كجهاز مخدرات إذا ضبطت شخص ما لقيت معه مخدرات ما لي عليها أي دليل، فلذلك عملي يختلف عن أعمالهم. هم عملهم مباشر مع الظواهر الخارجية اللي تحدث في الميدان قدام الناس، لا من ناحية المرور ولا من الهيئة ولا من الدوريات والبحث الجنائي. هم قاموا بعمل جبار جدا في فتفتة هذه القوة، تعتبر في ذلك الوقت قوة يعني لا يمكن أنها تتفكفك بسهولة. ليش؟ لأن الفرة زي ما قلت لك أول الدرباوية يوجهون بعضهم، وصارت أبها ملتقى الحقيقة في السنوات الماضية. ولكن حتى بداية السنة هذه يعني أعتقد من بعد رمضان العام الماضي إلى بداية الصيف ما كان لم يكن هناك ذكر للفر. هذا وش يرجع له؟ يرجع لأن الزملاء أدوا أعمالهم المناطة بهم مشكورين من ناحية تفرقة الشباب وعدم وضع أبها ملتقى لهم. لكن مع وجود الصيف وكثير من المصيفين الله يحييهم ونرحب بهم على العين والرأس تركوا السفر إلى الخارج بسبب الظروف المحيطة بالمملكة العربية السعودية وبعض الدول اللي كانوا يصطافون فيها، واتجهوا إلى أبها. صار هناك زيادة ضغط على المنتزهات من الشباب لعدم وجود متنفس للشباب. حنا الآن نتحدث عن الشباب ونتهم الشباب صح، لكن نبغى إذا وصلنا مرحلة الحلول نوجد لهذا الشباب حلول ومتنفسات يتنفسون فيها. الآن أنا ابني لو بغى يروح وين يروح؟ ما في. ابني أنا مش أبناء الناس، ابني أنا ما في مكان يروح له ولا في مكان أثق إنه يروح له، إذا ما في أماكن. فلذلك الحلول لابد تنبع منا من تجارنا من مسؤولينا. الأمير جزاه الله خير أنا أجزم تماما إنه أي مقترح يعرض على سمو أمير منطقة عسير، أي مقترح رايح يوافق عليه ورايح يدعمه. لكن هل هنا في المجتمع في الجهات الأخرى الغير أمنية هل هناك من يمد يده؟ رعاية الشباب عليها دور كبير، وزارة العمل والشؤون الاجتماعية عليها دور، التعليم في المنطقة عليه دور، الغرفة التجارية عليها دور، أمانة مدينة منطقة عسير عليها دور كبير. هذه الجهات مع الجهاز وزارة الداخلية وهيئة الأمر بالمعروف. جهاز وزارة الداخلية حنا نعين ونعاون، أي شيء يبغونه منا أنا متأكد أنه مدير الشرطة حيأمنه، مدير المرور حيأمنه، مدير أمن الطرق، المخدرات، البحث الجنائي، الهيئات حيأمنون. لما يكون عندنا شوف خيمة أبها، ليش احنا نقول خيمة أبها في فترة الصيف متميزة؟ لأنه فيه قائمين بالأعمال عليهم ثقات. أنا مستعد أجيب ولد أولادي والعائلة كاملة الأسرة هناك والأولاد هنا وامشي أنا شخصيا. ليه؟ لأن هنا بيئة يعني لا يمكن إني موجود فيها حتى لو شاهدوا الأخوان هنا أي ظاهرة خارجة عن المألوف يبادروا بالعمل عليها. لكن في الشوارع من اللي يبادر؟ لازم رجل المرور له مهام معين يبادر في ايش؟ في صلاح المجتمع. وين المجتمع المدني؟ وين الجمعيات الخيرية؟ وين الأخوان المتطوعين اللي يشرفون؟ احنا فترة في المجلس التنسيقي ما دام بالشيء يذكر، الأخوان هناك يطالبون أمين منطقة عسير بالملاعب اللي في المشهد لنا سنتين. طبعا أمين منطقة عسير مع حق ما يمكن يسلم الملاعب لجهة تحتكر دخول الأشخاص فيها. ليش نحتكر دخول الأشخاص؟ ندخل الأشخاص اللي ممكن بيئتهم سليمة لا زالوا لم يقعوا في مشاكل أو انحرافات سلوكية، ونحميهم من مين؟ من الدرباوية والمتعاطي المخدرات ما يشتركون معهم. هنا في حلول تحتاج إلى مظلة كبيرة. الأخوان في الدوريات ليليا يشتغلون، لكن هل قضي على المشكلة؟ أنا اليوم بمسك 100 درباوي وأوديهم أقيم عليهم زي ما تفضل سعادة العقيد حكم سنة و3 شهور. بعد السنة 3 شهور فين بيروح؟ هل أوجدنا الحلول؟ لعلنا بإذن الله سنتطرق لبعض الأسباب وبعض الحلول إن شاء الله بإذن الله حتى نحد من هذه الظاهرة. أيضا رجال الهيئة لهم دور كبير الحقيقة، ولهم دور يعني فعال وإيجابي.
نود أن نعرف ما هي الصلاحيات المسموحة لجهاز هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر للوقوف مع الجهات الأمنية في مساعدتهم لتوجيه الشباب وتوعيتهم وللحد من هذه الظاهرة، أو لعلنا نقول الجانب التوعوي والجانب الإرشادي. تفضل الشيخ عوض. بالنسبة لي أنا أريد أن أستكمل جانب يسير ثم أتحدث عن هذه النقطة، وهو التنسيق المشترك يعني بين القطاعات في منطقة عسير. أنا أقول أنه فريد من نوعه، وهذه بتوجيهات سمو أمير منطقة عسير جزاه الله خير، وهو يعني انفردت به المنطقة عن غيرها من المناطق صراحة. هناك وحدة العمليات لهيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر مناوبة ل 24 ساعة، وحدة العمليات في الجهات الأمنية مناوبة. أيضا هناك وحدة أمنية للعمليات الأمنية الموحدة، ثم إضافة على ذلك العمليات المشتركة بإمارة منطقة عسير. هذا الدور التنسيقي يعني هو الذي قرب بين الأدوار والجهات في مواجهة أي ظاهرة وحصرها وربما والقضاء عليها تماما. وأنا أجزم يعني أن نشوء هذه الظاهرة في اليومين القريبتين هذه أن الجهات ستبتلعها بإذن الله بالتوجيه وأيضا بالاستصلاح وأيضا بالمعالجة والوقوف يعني امتداد هذه المشكلات. أما هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر أين تقف بصلاحياتها في مواجهة ظواهر الشباب؟ كل ما يتصور يعني المواطن من صلاحيات هي موجودة لدى رجل هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، إلا أنها منظمة بشكل أفضل بفضل الله سبحانه وتعالى، ثم يعني بما تراه هذه القيادة الرشيدة المباركة في تنظيم الأدوار بين هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، سواء الأدوار الضبطية الأدوار الجنائية والجهات الأمنية، مما يسهل عملية الوصول للمخالف ومعالجة مخالفته وضبطه بشكل سريع جدا. يعني كانت الهيئة في النظام السابق هي التي تضبط وتقبض وتفتش وتشيل المخالف وتودي وتجيب، يعني حتى أنها كانت تقضي ساعات وراء المخالف يعني في معالجة مخالفته أو نقله. الآن بفضل الله سبحانه وتعالى ثم بفضل الأنظمة المحدثة التي تنظم التعاون المشترك بيننا وبين الجهات الأمنية، المخالف تتلقاه الجهات الأمنية وتبحث عنه وتتتبع بما لديها من إمكانات قد لا تتوفر لدى هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وقد لا يكون في الإجراءات السابقة لدى يعني الجهات الأخرى جانب ملزم يعني لاستكمال الأدوار مع هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. الواقع الحالي يقول أن الدور يمتد نحو الأفضل، والمواجهة للمنكرات تكاملية مع الجهات الأخرى، والمنكر هو مسؤولية الجميع يعني سواء على مستوى الجهات الرسمية والأمنية وهيئة الأمر بالمعروف، وحتى على مستوى مؤسسات المجتمع المدني أو المجتمع بنفسه. المنكر يواجه الجميع، وبفضل الله سبحانه وتعالى ومثل هذه الرؤية استطعنا وسنستطيع بإذن الله سبحانه وتعالى إلى يعني إظهار مزيج من العمل للتكامل بيننا وبين الجهات الأمنية في مواجهة هذه الظاهرة. معالي الشيخ الأستاذ الدكتور عبد الرحمن السند يعني برؤيته الجديدة في تنظيم العمل التوعوي والتوجيهي من خلال حملات نوعية قادمة بإذن الله سبحانه وتعالى نفذ جزء منها، والعمل القادم النوعي قريبا بإذن الله سبحانه وتعالى سيحدث بإذن الله يعني تغطية لمثل هذه الظواهر ومعالجة ودعم كبير جدا للبرامج التوجيهية للشباب. أعود وأقول المخالفة إذا كانت عن قناعة لا يمكن يعني استئصالها بشكل يسير جدا حتى ولو كانت العقوبة مؤلمة. ولعلنا نأخذ يعني من هذه النقطة يعني الآن نريد أن نغير نظرة الشباب لرجل الهيئة. نعم. يعني كانت النظرة أن رجل الهيئة مسؤول عن إقفال المحلات وقت الصلاة. نعم. أو الوقوف للشباب في أبواب الأسواق. نعم. هذه الظاهرة وأنه رجل متشدد، رجل ليس لديه إلا القبض والجزاء والعقاب. نريد أن نغير هذه النظرة ليعرف أن رجل الهيئة هو أخوك أو ابن عمك. صحيح. أو رجل يريد لك الخير قبل أن يريد أن يقع العقوبة عليك. أين وصلتم إلى هذه النقطة لإقناع الشباب؟ أين أنتم يا رجال الهيئة من القرب من الشباب في هذا الباب؟ نحن مع نهاية دوامنا الرسمي وساعات الاحتساب شاب ومواطن كأي مواطن جميل. في المجتمع داخل المجتمع. صحيح. لسنا يعني منعزلين عن هذا النسيج، كلنا يعني من داخل هذا المجتمع. وهيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر
تحظى باهتمام الشباب، وحضورنا في أوساطهم يكسبنا يعني شيئا بيننا وبينهم من الأريحية. يعني النظرة التي نجدها في الميدان، الشباب يتقبل الهيئة، يحترم دورها، يحتفي بها، يخجل من تواجد الرجال الشرعيين الذين يحملون لهم القيم الفاضلة في مواقعهم، يستقبلون النصيحة، وخصوصا إذا علم الشاب أن رجل الهيئة الذي يدله على فعل الخير ويوجهه يمتلك صلاحية يعني معاقبته، ومع ذلك يتجاوز عنها ويقدم له الجانب الحسن ويقبل إليه بعطفه وإحسانه ودعوته إلى الخير. و90% يعني من واجبات القطاعات الأخرى هي احتواء الشباب ورعايتهم والاهتمام بهم. وأي يعني مجال أو أي فرصة يمكن معالجة المخالفة من خلالها دون العقوبة، ستجدنا مبادرين ورجال الهيئة متقدمين يعني في إجراءاتهم وفي مهاراتهم، ويحظون بجانب تدريبي كبير جدا. ولا أخفيك يعني أن أصدقاء الهيئة كثير من الشباب الذين يعانون من هذه المخالفات وتحولوا إلى مصادر إيجابية تفيدنا يعني في كشف كثير من المخالفات حينما يتوبون ويعودون إلى الله سبحانه وتعالى. ونسأل الله سبحانه وتعالى ينفع بهذا الجهاز، هو جهاز يحمل واجب شرعي وركن من أركان الإسلام، اعتبره كثير من العلماء إلى أنه الركن السادس، شعيرة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر التي تقع في ذمة كل شخص يعني أو مسلم، سواء في داخل هذه البلاد أو خارجها. وأسأل الله أن نكون على قدر المسؤولية في تأدية هذا الواجب بإذن الله تعالى. ولعل يعني سبحان الله بعض الشباب قضية الرفق به واللين به يقع في قلبه أكثر من قضية العقاب والجزاء، فبذلك يتحول إلى إنسان صالح مع المجتمع، ربما حتى يقدر الهيئة هذه الموقف، ربما تتغير النظرة، ربما حتى زملاء الذين معه في المجموعة أو في المدرسة أو في الجامعة حتى وإن تكلموا ربما عن الهيئة بكلام سوء أو بتقصد، ربما يكون هو داعية خير له صحيح، أو ينقل صورة أخرى غير الذي يعرفون الشباب. وأضيف إضافة وأعتذر من زملائي المحاضرين معي في هذه الندوة إلى أن المناصحة التي تتم مع الشاب على مخالفة واحدة تكشف يعني للشاب حينما يتوب ويندم، وهذه يعني شبابنا رجعون إلى الخير، وخصوصا في مثل هذه المناطق المحافظة. بمجرد أنك تذكر بالله سبحانه وتعالى يبدأ يتنازل عن كل المخالفات ويقول أنا أسلم نفسي وهذه توبتي إلى الله، لكن ترى عندي المخالفة الفلانية والمخالفة الفلانية والمخالفة الفلانية، وتجد عضو الهيئة يساعده. وكل عضو هيئة في الميدان يحمل أعداد كبيرة من الشباب يقوم على إصلاحهم ويتخذهم مشاريع إصلاحية لا تقف عند يوم أو يومين أو ثلاثة، بل يتابعهم. ومن الجدير بالذكر أن بعضهم من يتابع الشاب حتى في مراحل دراسته. وأحد زملائنا توفي رحمه الله رئيس لهيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، اكتشفنا يعني بعد وفاته رحمه الله وهو على رأس العمل رحمه الله رحمة واسعة أن من يأتي يقول وجدني رئيس المركز في مدينة أبها أنني الشيخ علي رحمه الله أنني مخالف، وأن بيئة المدرسة النظامية الحكومية لا تناسبني، فذهب بي وسدد مبلغ دراستي في مدرسة أهلية من أجل الحفاظ عليه ويتابعه. هذه صراحة نماذج مشرقة، ما نقول يعني هذا الجميل الذي نقول له في هذه الساعة نسأل الله أن يغفر له ويرحمه وأن يعلي درجته. وأنا أقول النماذج المشرقة كثيرة جدا سواء داخل هذا القطاع وغيره من القطاعات، وكلهم في القطاعات الأخرى آبائنا وأخواننا ويحملون الدور الذي نحمله، ونسأل الله يتمم هذه الأدوار بالتوفيق والسداد. اللهم آمين. الحقيقة الحديث ماتع لأننا نتحدث عن أبنائنا وأخواننا وشبابنا، والجميع يعني مستمتع بالخبرات التي موجودة لدى الجهات الأمنية والإخوان في الهيئة. لعلنا نستطرق بعض الأسباب التي أدت إلى جنوح بعض الشباب، حتى رب الأسرة أو المعلم أو المربي يعمل على منع هذه الأسباب أن يقع ابنه وينجر إلى هذه الأسباب. لعلنا نأخذ يعني وجهة نظر بعض الجهات الأمنية، الإخوان في المرور، ما هي أبرز الظواهر عندما يمسكون بعض الأشخاص الذين يعني يقعون في مثل ظاهرة التفحيط أو الدربوية والمخدرات؟ ما هي أبرز الأسباب التي وجدتموها معهم حينما تحققون معهم؟ ما سبب وقوعه في هذه الظاهرة؟ طبعا قبل ما أبدأ معك في الأسباب، طبعا إحنا عندنا حملات ليلية طبعا من جهات مشتركة، طبعا ليليا يقومون طبعا بالذهاب للمواقع اللي فيها تجمعات الشباب
واللي معروف فيها مواقع الفرة. طبعا يكون لهم إحصائيات ليلية وطبعا وتسلم. طبعا عملية القبض تتم ويسلم الشخص للجهة إذا كان مطلوب الجهة، سواء كان وجد معه مخدرات جهة من مخدرات، أو شخص مطلوب يوجد معهم سيارات مسروقة، يسلمون لعدة جهات كل جهة حسب اختصاص. بالنسبة للشباب الآن فيما يخص الأسباب عندهم، الفراغ هذا من أكبر الأسباب اللي تجعلهم طبعا يقوموا بالفرة والتفحيط والدربوية. أيضا حب الظهور. طبعا أيضا فيه عند بعض الشباب هوايات في التفحيط طبعا، أو في قضاء وقته طبعا في التجمعات وفي الأماكن هذه. في طبعا ما هو كلهم يكون لهم نوايا سيئة، في أشخاص يستغلون التواجد والتجمعات لأغراض سلبية وأغراض سيئة في نفوسهم. طيب لعلنا يعني سعادة العقيد حسين كان يركز كثيرا على دور الأسرة ودور الأم بالذات، كونها المتواجدة دائما في البيت وهي المربية، وكما ذكر أن الأب دوره هو الموجه أو المحاسب أو الموجه بشكل عام. هل هناك يعني من القضايا الجنائية في قضية المخدرات من يمسك ويضبط، هل هناك أسباب أخرى وجدتموها عند هؤلاء الشباب غير التفكك الأسري أو ضعف رقابة الوالدين؟ فيه كثير يعني أصدقاء السوء. صحيح. ومن أخطر الأصدقاء الأقارب. قد يقع ابن الخالة أو ابن العم أو ابن الخال أو أحد أقاربه الشخص في المخدرات، ويحب يجذب أقاربه معه حتى لا ينظر له نظرة سلبية، فبالتالي يؤثر على وقوعهم في المواد المخدرة. طبعا المحاضرة ما عن المخدرات ولكن عن الظواهر الأمنية، لكن من ضمن الظواهر الأمنية في المنطقة اللي هي الدربوية والتفحيط كلهم متعاطين مواد مخدرة، كلهم. يستحيل ينزل إلى التفحيط والتفجير إلا هو متعاطي يا مسكرات يا مخدرات. وبالتالي عندما تكون الجماهير موجودة نقية، أنا أقول لك الجماهير المحيطة بالموقع نقية وما فيهم متعاطي أو فيهم متعاطي، لكن الأشخاص اللي ما هم متعاطين مع الأيام مع تكرار تواجدهم يتأثرون ويتعاطون. ما يحدث من جذب للمراهق في بعض الحركات الخارجة عن القانون، لأن المراهق بطبيعته دائما يجمح إلى كسر القوانين، يعني أكثر رغبة عنده يكسر القانون، يكسر قانون البيت، يكسر قانون الشارع، فرغبته قوية في كسر القوانين، وبالتالي يتأثر، خاصة إذا كان لا يصلي، كان عاق بوالديه، ضعيف في التعليم، مستهتر في العمل، يحب السهر كثيرا. هذه الأمور تؤثر مستقبلا، حتى لو ما أثرت في البداية مع الأيام تؤثر على الشخص أيا كان هذا الشخص. ولكن الصلاة، عدم الذهاب إلى المساجد، عدم ذكر الله، عدم تلقين الابن كيف يعبد الله قبل يقع في مثل هذه الأمور، هذه مشكلة كبيرة. طبعا أنت ذكرت التفكك الأسري والطلاق والمشاكل الأسرية بين الأب والأم، هذه من ضمنها. طبعا في ناس يقول لك الفقر، لا ما هو صحيح. الفقر إحدى أسباب في كل مشكلة يجد الفقر، لكن ليس دافع للوقوع في المخدرات. كم فقير وكم يتيم من أعلام المجتمعات. صحيح. يعني ربما الفقر يربيه على الجد والمسؤولية والتحمل. نعم. الأم، أنا ترى ذكرت في بداية محاضرتي مركز على الأم. فالأم يعني أنا بذكر أم علي النعيمي وزير البترول السعودي، يتيم علي النعيمي، وأول ما بدأ مستخدم في شركة أرامكو، والآن كان يقود أكبر إمبراطورية بترول في العالم. عندنا حمد الماضي الله يحفظه، رئيس أكبر شركة أو ثاني شركة في العالم اللي هي سابك، كان يرعى الغنم عند أخواله من يام في صحراء الربع الخالي، يتيم، ومع ذلك لم يقع في المخدرات. النماذج كثيرة، قد يكون في عسير نماذج كثيرة وكثيرة جدا. البيت هو المربي قبل المدرسة، ثم يجي التعليم، ثم يجي المسجد. المسجد فقد دوره يا أخوان، المسجد فقد دوره في المجتمع من ناحية القدوة الحسنة ومن ناحية التربية الدينية السليمة. المسجد يسكن حول مجموعة من الناس ويرتادونه. إذا إمام المسجد، بعض أئمة المساجد قمة في إدارة المسجد، وأذكر مسجد مصعب بن عمير في عسير،
فقد فاجأني يوم من الأيام بدعوتي لإلقاء محاضرة في نهار رمضان بعد صلاة العصر. ومن هول أنا كنت مكسور ومسوي عملية وفي المستشفى، ما بلغتهم عشان ما أفقد الفرصة صراحة. فذهبت لهم في خميس مشيط، وكان يرافقني أحد أبنائي وأنا مكسور، وتفاجأوا أني موجود مكسور على العكازات، وقلت لهم أنا ما أبغى الفرصة تفوتني. وطلبوا وحددوا علي 20 دقيقة، قلت لهم ما تكفي، ولكن لعل الله يفرج أمرنا وأمر من هو موجود في المسجد. وكان الحضور لا يقل عن هؤلاء الأشخاص جزاهم الله خير. واستمرت المحاضرة 1.5 ساعة تقريبا بدل 20 دقيقة، وأقسم بالله كانت المحاضرة تزداد من أبناء الحي. فمثل هذا المسجد نموذج. المفروض المساجد عندنا الدولة رعاها الله لم تحدد دور المسجد. للأسف اللي حدد دور المسجد الإمام الكسول، مع احترامي الإمام الكسول. لو يقام محاضرة عن الدرباوي والمسجد ايش المشكلة؟ صحيح. طيب ايش المشكلة؟ ما في مشكلة، ولا المخدرات ولا ما في أي مشاكل. لكن الإمام هو ماخذ الموضوع وظيفة. الإمامة، اسمحوا لي دخلت في موضوع ثاني بس علشان نوصل صورة للأخوان. إذا كان المساجد، خاصة المساجد الكبيرة جدا، تستطيع تعمل أي محاضرة تبغاها، صحية، اجتماعية، نفسية، صحيح. أي محاضرة، والحفاظ على المسجد ورونق المسجد. طبعا كثير الأسباب، أسباب الوقوع في المخدرات ترافق أسباب الوقوع في الدرباوية والانحرافات السلوكية. طبعا الدرباوية يسرقون سيارات، الدرباوية يسرقون كفرات، الدرباوية يسرقون الكحل من العين. أنا أقول لك إياها كذا بصريح العبارة بالمختصر. الدرباوي علشان ينفذ مآربه يعاني من البطالة. أيوة، ما عنده دخل مادي، ما عنده أي شيء، أي مصروف، فبالتالي يستعيض عن ما يفقده في ساحات التفحيط بالسرقة. طيب لعلكم يعني جزاكم الله خير تحفتمون ببعض الأسباب التي ربما لا بد أن تؤخذ في عين الاعتبار. الحقيقة داهمنا الوقت، لم يتبقى معنا القليل. لعلنا نختم مع الشيخ عوض جزاه الله خير في أن يعطينا بعض الإشارات أو الملامح التربوية أو الدينية في قضية العلاج. وكيف انتهى الوقت ولا التصوير التلفزيوني اللي انتهى؟ ربما يقولون انتهى الوقت. تصوير. طيب لعلنا نكمل إن شاء الله. نكمل الحين بدون تصوير. نعم. لعل الشيخ يعني نتمنى كثير. الآن شخصنا الحالة وعرفنا الأسباب والمسببات، الآن كل عرف المشكلة، الآن نريد الحل. الحلول يعني بيد كل مهتم فعلا أن يصل إليها، وهي قريبة من كل شخص يريد أن يكون مصلحا داخل أسرته أو وطنه أو مجتمعه. ضعف الوازع الديني هي مشكلة تطوف كثير من الأسر في هذا الوقت، وضعف الوازع الديني يؤثر على الخوف من الله سبحانه وتعالى لدى الشباب ولدى الناشئة. وإذا كان الشاب لم يكن له واعظ من قلبه فسينفرد في خلواته بكل مشكلة وبكل سلبية وبكل منكر وبكل خطأ. فالأب والأسرة لابد أن يحرص الوالدين على تنمية الجانب الإيماني كوقاية داخل قلب الشاب أو الابن، يحميه في لحظات قد لا يكون الأب قريب منه أو لا تسكن الأسرة إلى جواره. ولذلك مع ثورة الاتصالات وتقنية المعلومات ومواقع التواصل التي تجعل الشاب يتواصل ببيئة أو بعوالم أخرى ومع أشخاص لهم أهداف دخيلة، قد تكون أفكار ضالة، قد تكون انحرافات خطيرة جدا، لا بد أن يكون الأب مسؤولا أمام الله سبحانه وتعالى عن هذه النعمة التي أسداها الله إليه، وهي نعمة البنين. ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم ما إذا مات ابن آدم، أو يقول النبي صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكل مسؤول عن رعيته، والأب راع وهو مسؤول عن رعيته في أهل بيته. النظام الأساسي للحكم ركز على الأسرة، وتجد أنها أول المواد تنظيما لنظام الأساسي للحكم داخل هذه البلاد في المادة 9 والمادة 10 أن الأسرة هي نواة المجتمع، وينبغي على الأسرة أن تقوم على الأساس الكتاب والسنة والشريعة الإسلامية، وأن تكون قوامها التربوي على هذا المنهج القويم، وأن توفر كل المتطلبات الأسرة ورعاية أفرادها، وأن تنمى يعني ملكاتهم وقدراتهم. العجيب يعني
تربويا حينما تشير يا دكتور أحمد إلى الجوانب التربوية، وهذا المؤسف أن من الساعة 7 صباحا إلى الساعة 12 ظهرا والابن داخل المدرسة يتلقى جانب كبير جدا تربوي وتعليمي، وبمجرد أن يخرج مع باب المدرسة تجد الشاب غير الطالب اللي متعلم يفقد القيم التربوية والتعليمية، وتجد شاب درباوي عند الباب يطعن بالسكين، يضارب، يركب مع الشباب، يتخلى عن قيمه الأخلاقيات. دوريات الهيئة تتابع أو تحظى يعني دورياتها بجولات على مدارس البنين كما هي مدارس البنات حاليا، من كثرة المشاكل والأخلاقيات التي في وسط أبنائنا. ولعلنا اسمح لي يعني في هذه القضية، يعني نحن في الجامعة أو الإخوة المدرسين في المدارس، هل نسأل أنفسنا هل فعلا نحن المعلمين قمنا بالواجب الذي يجب علينا أن نقوم به مع هؤلاء الشباب؟ هل فعلا المعلم في مدرسته والأستاذ الجامعي في جامعته عندما يرى الشخص من سلوكه أو مظهره صحيح. هل فعلا يعني احتسب لله أن يصلح هذا الشاب أو يوجه بعض الكلمات، أم صار الطابع العام أنا لدي وظيفة رسمية فقط أؤدي المادة العلمية للطالب، أما القضايا السلوكية أو التربوية أو الأخلاقية فهذه ليست من شأني، شأن أسرته أو شأن أهله أو شأن المرشد الطلابي، أنا ليس لي علاقة. ربما هذا أحدث شرخ بين التعليم وبين التربية، ولعلنا يعني كثير من المعلمين ربما كلمة منه أكثر من 100 توجيه من الأب، أو ربما أكثر من 100 عقاب من مركز الشرطة والمرور. كثير لأن المعلم كما ذكرت من 7 صباحا إلى بعد الظهر وهو يجالس هذا المعلم، ربما نستطيع بأخلاقي بحسن تعاملي بإكرامي لهذا الطالب أن نحتويه، أن نعرف ماذا لديه من مشاكل، ماذا لديه من صعوبات، ماذا لديه من مشاكل أسرية، ماذا لديه من أصدقاء سوء ربما هم متسلطين عليه. الجانب التربوي في المدارس التعليمية نحتاج إلى تفعيله بشكل أكبر. إذا كان لديكم يعني بعض الإشارات وهو جانب مهم، وأنا لا أنسف جهود المربين الأفاضل الذين نحن يعني ثمرتهم صحيح. العلمية والتربوية. هناك مدارس تشعر حين خروج الأبناء منها أنهم أبناء يعني صبغتهم الأخلاقية والدينية تظهر عليهم وسلوكهم القويم، وهو مدارس حينما تفتش في البيئة الداخلية لهذه المؤسسة التربوية تجد القائمين عليها ثقات ويحملون مسؤولية، لا يعيشون مع مسؤوليتهم التعليمية جمود يعني في التربية، لا مربين وموجهين ويراعون ويناقشون يعني الأسر والآباء والأبناء ويعالجون كثير من القضايا. حقيقة يعني لعل المثال بعض يعني أعجبني أحد المربين وقد شابت لحيته وهو معلم، يعني لامه بعض زملائي في المدرسة لعلك يعني أجهدت نفسك باستصلاح هؤلاء الشباب أو مراعاة أحوالهم النفسية، فقال كلمة جميلة، قال أنا أضع ابني عند باب المدرسة مدرسة أخرى ولا أدري، لكن لعل الله أن ييسر لابني من يصلحه. يعني عندما يستشعر الشخص أن هذا الابن الذي يدرس أنه مثل ابنه تماما، سيسخر الله له ابني في المدرسة الفلانية أو في الجامعة من يرشده إلى طريق الخير. والنماذج كما ذكرت صراحة مشرقة لدينا، وهناك من بذلوا من أوقاتهم وأموالهم لا يرجون إلا الله سبحانه وتعالى واستصلاح هذا الشباب، لأنهم بصلاحهم يصلح هذا المجتمع. ودعه نداء يا دكتور للمعلمون يعني أن يقفون إلى جانبنا وجانب القطاعات الأخرى، ونقول أيها المعلمون بما فتح الله عليكم بهذا الشرف العظيم الذي تحملونه في تربية أبناء المسلمين وتعليم، أن تبذلوا الكثير والكثير بما مكنكم الله أن أتى بك الطلاب إلى عندك يجلسون بين يديك، هذه لعله تمكين فرصة له حقيقة. أنا اسمح لي أدخل في الموضوع، موضوع الحلول. عندنا في وزارة الداخلية ولا الحمد اللجنة الوطنية لمكافحة المخدرات استشعارا بالمسؤولية بالملقاة على عاتقنا كجهاز مكافحة المخدرات، أحد أفرع الجهاز اللي هي اللجنة الوطنية رأسها صاحب السمو الملكي ولي العهد وزير الداخلية حفظه الله، استشعرنا المسؤولية وبالاشتراك مع شركة سابق أطلق برنامج نبراس للتوعية بأضرار المخدرات، والبرنامج له 8 برامج. البرامج هذه تنطلق من البيئة السعودية، كان في الفترة الماضية في الفترة التعريفية له، أصبح الآن من بداية العام هذا القادم بداية
التطبيق الفعلي. فعندنا برنامج خاص بالتعليم، برنامج خاص بالأسرة، وعندنا الشبكة العنكبوتية عليها برنامج الشبكة العالمية المعلوماتية جناد، وعندنا برنامج الإعلام التقليدي، وعندنا برنامج الإعلام الجديد، وعندنا برنامج الأبحاث والمركز الوطني للاستشارات الإدمان، اللي هو هذا المركز اللي هو 1955 مركز يعمل على مدار الساعة. الآن بدأ ب 12 ساعة والآن أصبح يداوم 24 ساعة. بإمكان أي شخص يعاني، أخوه، قريبه، ابنه، صديقه، أي شخص بإمكانك تبلغ على 1955 لطلب العلاج، وينتقل فرق مكافحة المخدرات في جميع مناطق المملكة لجلب هذا الشخص وبعثه إلى مستشفى الصحة النفسية أو مستشفى الأمل حتى يأخذ البرنامج العلاجي المخصص. أما بالنسبة لبرامج العلاج الشبابية فأنا من هذا الموقع وباسمي باسم زملائي المشاركين باسمك الدكتور أحمد أتوجه لصاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد ابن عبد العزيز حفظه الله بأن يشكل لجنة من الإمارة وأمانة المنطقة ورعاية الشباب بالمنطقة وإدارة التربية والتعليم والشؤون الاجتماعية والهيئة والأمن العام والمخدرات لإيجاد الحلول العملية على أرض الواقع لما يناسب منطقة عسير من احتوائها الشباب. أما مسألة العقاب فهي قائمة بشكل يومي، والمحاكم وهيئة التحقيق تمارس أعمالها وتخصصها في هذا الجانب، لكن الحلول تنبع من هذه الجهات بإيجاد أماكن يمارس فيها الشباب هواياتهم، حتى لو كانت من الهوايات الخطرة، فتكون منظمة وتحت أنظار المسؤولين وتحت أنظار الآباء والأمهات، وبالتالي نحافظ وتكون منطقة عسير كما عهدناها دائما سباقة إلى المبادرات المميزة التي تحمي أبناؤنا. هؤلاء أبناءنا مهما اختلفنا معهم، مهما ارتكبوا من جرائم فهم أبناءنا. أنا أشدد على شخص من قبائل عسير، يسمحون لي لو حدثت، ولكن لو أملك وساما لما نحتوي على هذا الرجل 25 سنة وخلف ابنه لعلاجه. الابن عشان نكون في الصورة ليس درباوي وليس منحرف، ولكن الأقدار مالت به حتى انحرف. كان عندما كانت تعلن الأسماء الأوائل الشيبان اللي مثلي يعرفون ذيك الأيام عندما كانت تعلن الأسماء الأوائل على مستوى المملكة في الرادي في سادسة وفي المتوسطة وفي الثانوي، تعرفونها صح ولا لا؟ أعلن اسم هذا الولد الأول على المملكة العربية السعودية، وبعدين في سنة من السنين يقول حصل مسابقة للرياضيات وهو قد تخرج وتوظف وحصل الأول على المملكة العربية السعودية. ولكن للأسف من 25 سنة أصيب بداء التعاطي المواد المخدرة، فكنت أقبل راسه أقول له جزاك الله خير. يعني أنا طول حياتي العملية لم أشاهد أب مثلك، عندك أبناء أطباء ودكاترة وضباط ولم تيأس مع هذا الابن. فلهذا الأب أرفع له عقالي احتراما وتقديرا. ليش؟ لأن هذا فلذة كبده لو بعض الآباء يقول له خله يولي الله لا يرده اتركه، هذا ما هو صحيح. طبعا أحب أن أؤكد أن العلاج في من تعاطي المواد المخدرة منصوص عليه في نظام مكافحة المخدرات. بإمكانكم الرجوع للنظام، المادة 42 تؤهل جهاز المكافحة عند حضور الشخص أو الإبلاغ عن طريق التليفون أو حضوره لا يعاقب مهما يضبط معه من كميات خاصة بالتعاطي. يعني أنت عندك ابن أو أخ أو زميل أو صديق أو هذا، بإمكانك تتصل علينا وحنا نقوم بالواجب. جينا وفتشنا لقينا معه ولا الشيخ عوض يعرف الكلام هذا، ما يحاسب، تتلف المادة وتحفظ الاتهام ويذهب الشخص إلى العلاج. أنا استغليت الفرصة مع احترامي للمقدم ولأصحاب المكان لكي أبرز بعض الأشياء اللي تخفى على بعض الناس في مسألة العلاج في من الإدمان على مكافحة المخدرات، وبالله التوفيق. لعلنا نختم يعني حلقتنا وندوتنا بسؤال أخير في قضية دور إدارة المرور بالتعاون مع التعليم في إقامة المعارض والندوات وتوعية الشباب بخطورة مثل التفحيط أو الدرباوية أو عرض بعض الصور أو الأفلام المرئية لبعض الشباب وتزويدهم بها حتى لا يقعوا ضحية بعض المفحطين. فهل هناك دور تكاملي وتعاوني بين إدارة التعليم والمرور في هذا الجانب؟ طبعا بالنسبة للمرور حقيقة في عندنا أسبوع مرور يقام سنوي، طبعا يكون فيه تعاون مع عدة جهات، وحقيقة التعليم من أكبر الجهات اللي نتعاون معها.
لأنهم طبعا هم فئة الشباب. فئة الشباب هم أكبر فئة طبعا مستهدفة من إقامة طبعا مثل هذه الأسابيع. حيكون في حملات أيضا ثانية، ويكون فيه طبعا تنسيق ما بين إدارة التربية والتعليم والمرور لإقامة طبعا محاضرات في المدارس وإقامة معارض، طبعا زيارة الطلاب مدارس للمرور، اطلاعهم طبعا على الإجراءات المتخذة في المرور. المرور حقيقة وضع في خدمتهم، طبعا نحاول نكون قريبين منهم، طبعا نحاول نحذرهم من الأخطار التي يقعون فيها. أنا زي ما ذكرت في بداية حديثي، في شباب كثير يقعون طبعا مع الدرباوية ويكونون ضحية وهم ما هم عارفين. طبعا فيه سلوكيات وفي تصرفات خاطئة تحدث طبعا منهم نتيجة طبعا جهله، ولكن طبعا في دور حقيقة قوي وكبير وفي تعاون ما بينه وبين إدارة التربية والتعليم فيما يخص هذا الجانب، في إقامة المحاضرات، إقامة طبعا المعارض، ودعوة الشباب، زيارة طبعا منسوبي المرور للمدارس بشكل طبعا دوري ومنتظم. حقيقة الحديث ذو شجون، وأتحفون الإخوة الضيوف الكرام بخبرات ميدانية ووقائع وتجارب عاشوها، وكنا نود أن يعني يطول الحديث معهم حتى نستفيد ونحصن شبابنا وأبنائنا من هذه الظاهرة، ولكن لضيق الوقت وارتباط الإخوة ببث آخر ما نقول إلا في ختام هذا الملتقى إلا نتقدم بالشكر الجزيل لسعادة العقيد عبد الله وسعادة العقيد حسين والشيخ فضيلة الشيخ عوض على ما قدموه وما بذلوه، وهذه الكلمات النافعة التي نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع بها وأن يرزقنا وإياكم أبناء صالحين، وأن يصلح شباب الأمة، وأن يجعلهم هداة مهتدين، شبابا طموحين نافعين لأوطانهم وبلادهم. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. خلاص تسجيل خلاص، يبغون أسئلة ممكن. في خيمة أبهان، في خيمة أبهان، في خيمة أبهان الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية.